ازيكم يا احلى بنات في الدنيا، عاملين ايه؟ وحشتوني جدا جدا. كنت وعدتكم اني اعمل معاكم ريفيو عن منتجات كابيكسي، ودلوقتي هعمل معاكم ريفيو عن الكابيكسي تونيك سبراي. بجد اللي حصل معايا مع البرودكت ده لازم احكيه بكل امانه وبكل صراحه. البرودكت ده من اول اسبوعين استعملته وقع شعري. طبعا اتصدمت، لكن قلت ان انا لا هكمل، خصوصا ان هما كاتبين على السايت ان انا لازم استنى 6 اسابيع عشان اشوف النتيجه. استمريت عليه شهر، بحط 6 بخات على فروة راسي وبعد كده برجع ادلكها. بعد يعني هقول 4 اسابيع. بعد ال4 اسابيع لاحظت فعلا الجروس. ليه بقى؟ لما دورت عليه وعملت سيرش كده لقيت انه غني بمادة الار سي بي، اللي هي الريدنسيل، كابيكسيل، البروكابيل. بجد المادة دي او الار سي بي كومبلكس ده بيحفز نمو الشعر عن طريق ان هو بيزود الدم لفروة الراس، وبالتالي بيغذيها كويس جدا، وبالتالي بيعمل كثافة، وبالتالي يطول الشعر. يعني انا بالنسبة لي لاحظت الكثافة اكتر من طول. هو كثف لي الشعر في فروة راسي، لكن الطول ما كانش قوي قوي يعني. تمام. تاني حاجة وهي الماسكارا بتاعتهم دي، السيرم بتاعهم ده. استعملته، انا كنت بستعمله بالطريقه دي، ان انا بعمل تابنج للرموش بالشكل ده، وبعد كده برجع اسرحه وانا بعمل تابنج عشان ازود الماده على الشعر بتاع حواجبي. وطبعا المسكرة انا بستعملها عادي جدا كده زي ما بنستعمل اي مسكرة. لاحظت كثافة في الشعر بتاع الحواجب. كمان الشعر الصغنون ده اللي هو موجود عند مدمع العين ابتدى يطول معايا. لكن طول الرموش بصفة عامة ما طولتش قوي. يعني انا قعدت تقريبا كده شهرين بستخدمه وحطاه تحت الاختبار. لا، لقيت ان هو عمل كثافة لشعر الحواجب عندي، لكن بالنسبة للرموش ما طولتش بشكل كبير يعني، عادي حبة صغننة. عايزه برضو احذرك من حاجه، ان انت بتستعمليه مره واحده بس بالليل، لكن ما تستعملوش في النهار وتنزلي. هتستعمليه في النهار وتنزلي مع بقى اضاءه الشمس مع التراب، هتلاقي عينك عماله تدمع. يعني انا بالنسبه لي عيني حساسه، فلما استعملته ونزلت لا لقيت ان انا عيني ابتدت تدمع. لو بتساليني تشتريهم ولا لا، اشتريهم. يعني حقيقي هو فعلا يستاهل كل جنيه اتدفع فيهم، بس اشتريهم امتى؟ في العروض.